السلام عليكم. في الشرح ديال اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشرحوا جهاز اللي هو هذا كما كتلاحظوا. هذا الجهاز هو اللي غادي يمكننا نتحكموا في اي رافعه كهربائيه عن بعد. هو فيه جوج الاجزاء. الجزء الاول هو الريسيبتور، هو هذا كما كتلاحظوا، والجزء الثاني هو التليكوموند اللي هي هذه، فيها 6 ديال لي بوطون زائد لاري و المارش. ولكن بالنسبه لهاد لي بوطون بالنسبه لهذا هو الطلوع وهذا هو النزول، ولكن كل بوطون فيه جوج ديال لي بوزيسيون. الا وركتي شويه تعطي واحد البروميير كونتاكت، ولا وركتي مزيان كيعطيك لو دوزيام كونتاكت. كنستعملوه في لا بتيت فيتاس اي لا غروند فيتاس، وهادشي كينطبق على جميع البوطون. وهذا لاري كما لاري ديورجونس، هنا لو مارش ستار. وهنا هو لو فيش، تلاحظوا كاع الخيوط اللي دايزين لهنا جايين لهنايا. وهنا كيسهل المأمورية الا بغيت ديبرونشيه من لارموار، تيكون ساهل. نحلو هاد الجهاز باش نتعرفوا على المسائل اللي هي مناش كيتكون. من بعد ما حلينا الجهاز كما كتلاحظوا، اول نظرة كاينين دي فيزيبل لا بروتيكسيون، كاينه 3 هنا بجوج اخرين، ترانسفورماتور ديال الاليمونطاسيون، وهنا كاين دي رولي هما اللي كيلعبوا الدور ديال لا كوموند. وهنا كاينين ديود ديال على حساب لا سينياليزاسيون باش نعرفوا يبان لينا شنو خدام. والفيش حتى هو واحد لينا باش نعرفوا البرونشمون ديالو كيفاش، باش نعرفوا الكابلاج ديال هاد الريسيبتور. في لاكوتي ديالو عندنا واحد الشيما، هنا كاين 13 و 14 و 15. غادي نحط لكم التصويره باش يبان لكم. 13 و 14 هما لونطري ديال لي 3 فيزيبل اللي كيمشيو لي رولي. هما هادو واحد لونطري هي هادي 14 5 13 14 15. هما هادو اللي كاينين عندنا هنا 13 14 15. هنا كنجيبو لا فاز ولا على حسب لا كوموند ديالنا. هي هادي هي اللي كتدخل لي رولي. ملي كنخدمو لا كوموند ديال هي اللي كتخرج من هاد الخيوط هادو، ولا سورتي هي هنايا كنخدمو البرونشمون ديالنا هنا. كاين دو فيزيبل اخرين، واحد جوج لي فيزيبل اخرين. واحد غادي نخدموه مع واحد لو كونتاكت. هاد لو كونتاكت كنخدموه مع المارش. ضروري الا ما خدمش هاد لو كونتاكت ما يخدموش ليك هاد الاخرين. ضروري دير المارش. والفيزيبل الاخر ديال لا بروتيكسيون ديال الترانسفورماتور اللي كياليمونتي الجهاز ديالنا. اولا نعرفوا الاليمونطاسيون ديال الجهاز منين كتجي. الاليمونطاسيون هي هادي هنا دايرينها في 18 و 19. هي هادي لا بروتيكسيون ديالنا، هي كاينه هنا كما كتلاحظوا. هاي هو السامبول ديال الترانسفورماتور. هنا الفيزيبل ديالو
1 أمبير، و لونطري ديال الفاز انوتر 18-19. وهنا راه كنعرفو الريسيبتور ديالنا بشحال كيخدم. هنا من 180 حتى 230 فولت. الاليمونطاسيون ديالنا يعني كنجيبوها لهنا، وهي هادي، ها لو نوتر و ها لا فاز. كما كتلاحظوا راه بجوج مجموعين هنايا. هذا يعني هذا اللي كاين مع هاد لا فاز، هو هذا اللي كاين في لو مارش جينيرال في هاد ستار. يعني لا فاز جات دخلت لهنايا ومن بعد خرجت، هي اللي كنديو يعني لو كونتاكتور جينيرال. يعني هذاك هو المارش جينيرال اللي كنوركو على المارش، كيتسد هاد الكونتاكت وكيخدم الكونتاكتور جينيرال. بالنسبه لهاد لي بوطون، يعني هاد لي 4 فيل هادو، هاد لي 4 فيل كيخدموا يعني مع دو كونتاكت، دو بوطون. وهاد لي 4 فيل كيخدموا مع دو بوطون، وهاد لي 4 فيل كيخدموا مع دو بوطون. يعني كنجيبو حنايا لا فاز دو كوموند ولا على حسب لا كوموند ديالنا شحال نديرو فيها. ها هما مجموعين هنايا لي 3 فيل. انا يعني مخدمينو ب 220. كنجيبو لا فاز نيشان وكتدخل هنايا. وهنا كل فيل يعني على حساب واحد كيدخل لواحد الفيزيبل، ولي فيزيبل هو اللي كيعطي بالنسبه لهاد دو بوطون. فيزيبل دو بوطون، فيزيبل دو بوطون، هنا فيزيبل دو بوطون. هنا هاد لي 4 فيل دياولاش، هاد لو بوطون فيه دو بوزيسيون. فيه واحد لا بوزيسيون الاولى اللي كنخدموها مثلا مع اللي كيخدم دي فارياتور، مثلا لا بتيت فيتاس اي لا غروند فيتاس. هنا عندنا لونطري ديال الرولي، هنا السورتي، هنا يعني الخرجه اللي غادي يمشي عندنا لا كوموند. هنا تنديرو لا بتيت فيتاس، وهنا كنديرو لا غروند فيتاس بالنسبه لهاد البوطون. وهاد جوج اخرين لا بتيت فيتاس الى غروند فيتاس بالنسبه لهاد البوطون. وهما هادو اللي جينا هنا غادي نلقاوهم، ها 1 ها 2 وهنا 3 و4. علاش مجموعين هنا؟ حيتاش هنا خدام مع ان فارياتور، ويعني بالنسبه لا غروند فيتاس يعني كتشانتا، حيتاش هنا خدام مع ان فارياتور. صافي يعني الحاله يعني في جميع لي بوطون، يعني حتى في هاد لي دو بوطون اخرين، يعني ها لا بتيت فيتاس اي لا بتيت فيتاس دو يعني ديال البوطون الاخر، اي لا غروند فيتاس هي مجموعه هنايا. هنا غادي ننتقلوا لكيفاش ناليمونطيو الجهاز ديالنا، ومن بعد نخدموا في لا كوموند ديالنا. من بعد ما اليمونطينا الجهاز ديالنا، هنا 220 كما كتلاحظوا. هنا لو نوتر مع لو نوتر، هنا لا فاز هما هادو كما كتلاحظوا. هما شالو يعني لي ديود، يعني راه الاليمونطاسيون راه كاينه. ومن بعد ما درنا لي بيل التيليكوموند ديالنا اللي كنحيدو لا ريدورجونس، كنوركو على ستار. يعني هنا يعني الريسيبتور ديالنا مزيان، هذا لي بوطون هما خدامين.
معرفش يبان لكم الضو هذا. دابا مزيان. هنا نزيدو لومب، هنا مثلا هنا بروميير يعني هنا لا بتيت فيتاس يعني البوزيسيون الاولى، ملي كتشعل البوزيسيون الثانيه يعني لا كروند فيتاس في جميع لي بوطون. ملي وركنا مثلا على ليرجونس ما كيخدموش لي بوطون، يعني ضروري ما مارش. هنا لاباري ديالنا مزيان. دابا غادي نتحولو يعني كيفاش نبرونشيو دي كونتاكتور معاه باش نكومونديو. من بعد ما برونشينا 3 ديال لي كونتاكتور هادو فقط يعني كمثال، يعني هادي غادي نديروها كونتاكتور جينيرال، و هاد لي دو كونتاكتور غادي نديروهم مع ان بوطون. لأن كل بوطون كيما قلنا فيه دو بوزيسيون. لاليمونطاسيون ديال الجهاز هي دوزناها هاد الفيل الأحمر، و هاد لو نوتر ديالو، وها 16 يعني كاين 16 و 17. 16 و 17 هو لو كونتاكت ديال المارش جينيرال، هما كاينين هنا. ستاش و 17 هما لو مارش جينيرال، هما هادو. يعني هو واخد لافاز مع ريسيبتور، و لا سورتي ديالو هي 17. هي خديناها دخلت لو كونتاكتور. هاد الكونتاكتور كيخدمو 220. هادي بالنسبة للمارش جينيرال. هنا راه هذا شاد ديال لو نوتر، هو لو نوتر، شاد لو نوتر مع ديال لاباراي. بقاو لينا بالنسبة لهاد لي كونتاكتور ديال لي بوطون، خصنا ندخلو كيما قلنا لافاز ديال لا كوموند. هما هادو، ها هي لافاز ديالنا، هي هادي لافاز ديالنا، هي دوزنا لاليمونطاسيون. لو نوتر راه دايز، بقاو لينا لا كوموند دابا. كيما هنايا كاين 1 و 2 و 3 و 4، هما هادو، ها 1 ها 2 و هنا 3 و 4 مجموعين. حنا غادي نخدمو يعني غير بوطون واحد، كل بوطون فيه 2 فيل. 1 هي هادي، ها هي خديناها يعني مديناها لهاد الكونتاكتور، ها لو نوتر ديالها دايز، وها الكونتاكتور ديال الكونتاكتور الاخرى هي هادي. كما قلنا يعني بحال هذا غير اكزومبل، بحال قلنا لا بتيت فيتاس. وهنا هاد لاشانت هي لا كروند فيتاس، هي هادي، هي خديناها لو دوزيام كونتاكتور. صافي. واحد النقطة بغيت نشير ليها، هذا غير اكزومبل، اما بالنسبة لا كوموند هي مزيانة، يعني خصك تستعمل ديرو لي صغار باش تحمي الجهاز ديالك، لانه يعني ليرولي صغار لو كورون اللي كيدوز من هاد ليرولي اللي كاين هنا يعني قليل، يعني ديما تيبقى هاد ليرولي يعني كيضربو مدة طويلة. دابا ما بقى لينا الا نديماريو يعني الجهاز ديالنا، نحيدو لا ريديرجونس ديالنا، نديرو لو مارش كما كتلاحظوا يعني هنا لاري موالف، كنحيدو لاري ونديرو 6
هي هادي. هنا المارش ايز، يعني الا مكيبانوش هاد لي لونط نديرو هاد الكاش. هنا بالنسبة لهاد البوطون يعني لاحظوا يعني لا بروميير بوزيسيون هي هادي كيما كتلاحظوا، يعني لا بروميير بوزيسيون لا دوزيام بوزيسيون هي هادي. هنا لاري، لاحظوا لي لومب هنايا كما كتلاحظوا، لا بروميير بوزيسيون وهنا لا دوزيام بوزيسيون، وهنا نفس الحالة يعني في جميع لي بوطون فيهم نفس الفونكسيونمون. نتمنى يكون هذا الشرح هذا من الإعجاب ديالكم، إن شاء الله في شرح قادم بحول الله.